الكبسة سعودية والحشوة عراقية. الكبسة سعودية والحشوة عراقية. ننزل الضلوع. ننزل الضلوع. نشيل اسفرة اللحم. بهارات بيضة ودرسين. بهارات بيضة ودرسين. بصل وفلفل رومي لحد ما يستوي اللحم. للحشوة العراقية سمن وشعرية. اللون هذا جدا مناسب. اللون خضار مشكلة. خضار مكسرات وزبيب. حشوتنا جاهزة. اليوم راح استخدم افضل واقدم رز فيك يا السعودية. اللحم استوى نحط الملح. اللي راح ندهن فيه اللحم صفار الزعفران ومرق اللحم فقط لا غير. شلنا الشوائب ونكب الرز. نرتب حشوتنا فوق الرز. اول شيء الشعرية. ماي ورد وزعفران. نص ساعة على نار هادية. إذا جينا نشيل الحشوة كل شيء نعزله لحاله عشان وقت الترتيب على الصحن. شوف نثرياتنا يا جماعة الخير. يا حبيبي يا حبيبي. السلام سلم. بسم الله. بسم الله. السلام. بسم الله. أحلى من هالتقميرة ما في. الحشوة العراقية أول شيء الشعرية المحموسة. خضار المشكلة. البصل والمكسرات. آخر شيء الحلوين الحمر. آخر شيء نقول بسم الله. أحلى من هالقرمشة ما في. نقول بسم الله. الشحم هذا اللي فوق مقرمش لا يفوتك. اللحمة كلها شحم ناقص هذا. يعني احكي لكم عن النثرية. فرد ثوم وبصل، فلفل اسود، البهارات السبعة،
بهار عثماني، فلفل حار، زيت. ندعك الدجاجة نقلبها. قبلنا الدجاجة بنحطها على قالب الكيك ونديها الفرن. حطيت شوية خضار وهذا معجون طماط عليه، طبعا بنفس البهارات اللي حطيناها من البداية للدجاج، وملح. هذا قالب الكيك. السلام. نجيب الخضروات اللي سويناها ونحطها حول الدجاجة. الدجاجة ما ملحناها، بقية الخلطة بنحطها فوق كذا على الفرن على حرارة 200 ساعة وربع. رز مغسول، بديل مكعبات الدجاج بنصره، زيت، موية من الغلاية، تلوينة بسيطة على الوجه. لازم بصل كشمة. ما شاء الله تبارك الله، هي مرقاه، هي دجاجة اللي تقول. حشوة متعوب عليه. اوه السلام، احب الجناح. استوي حبيبي يا القرمشة والنتفية. ما لها شكل. لحظة، باقي البطاطس والخضار اللي هنا على شوية ماء. شوف اللحمة شلون بيض هنا مع الخضار. مع الخضار ما فيها طب. هنا مع الخضار، مع الخضار ما فيها طب.